مرحبا بكم في أكاديمية مازينيسا. اليوم غنديرو واحد الدرس آخر ديال لي ميغوار سفيريك. درنا لي ديوبتر سفيريك، لي ديوبتر بلان، درنا لانتروديكسيون اوبتيك جيوميتريك. دابا نديرو لي ميغوار سفيريك. Un miroir sphérique est une portion de surface sphérique de centre C de ronde réfléchissant par un dépôt métallique, aluminium, etc. C'est donc une portion sphérique de sommet S et de rayon R égale à SC. La droite CS représente l'axe principal du miroir. Il existe deux types de miroirs, le miroir concave et le miroir convexe. Le miroir est dit concave lorsque la surface intérieure est réfléchissante et il dit convexe lorsque c'est la surface extérieure qui l'est. قالك الميغوار سون بورسيون هي جزء من مساحة كروية سفيريك كروية دو سونتر كيكون عندها السونتر سي ريفليشيسون تكون منعكسة كتعكس الأشعة باغ ان ديبو ميتاليك. يعني كما كتعرفوا المرآة راه كيكون موراها يا سوا الالومنيوم سوا الحديد المهم شي طبقة ولا الفضة. المهم شي طبقة ما كتذوبش الضو، تكون معتمة باش تبقى دير الانعكاس. سي دونك اون بورسيون سفيريك دو سومي اس دو رايون كتكون عندها لو رايون ار ايكال اس سي. لا دروات اس سي représente l'axe principal du miroir. Il existe deux types. عندنا جوج تيب ديال لي ميغوار، لو ميغوار كونكاف اي ميغوار كونفيكس. قالك لو ميغوار ايديت كونكاف كتكون مقعرة كونكاف لوغسك لا سورفاس انتيريور اي فليشيسون، et dite convexe lorsque c'est la surface extérieure qui lie. هلا هنا عندنا لا ميغوار كونكاف مقعرة، هادي اللي كتعكس. قالك لا ميغوار ديت كونكاف lorsque la surface intérieure est réfléchissante. ملي كتكون هادي اللي كتعكس للداخل هادي كتسمى لا ميغوار كونكاف. ملي كتكون هادي اللي كتعكس للخارج ليكستيريور كتسمى لا ميغوار كونفيكس محدبة. يعني ها الداخل ها الخارج، وهنا الداخل فاش كاين السونتر ها الخارج ديالها. يعني قالك لا ميغوار ايديت كونكاف لوغسك لا سورفاس انتيريور اي ريفليشيسون، ملي كتكون هادي اللي للداخل اللي كتعكس الأشعة والعكس. ملي كنبغيو نرسمو الميغوار ما هي كيفاش كتقدم بحال الديوبتر تقريبا، غير كنزيدو ليها هاد الشريطات هادي هادو موازيين لبعضياتهم الشريطات. السونتر الميغوار كونكاف الميغوار كونفيكس. الميغوار كونفيكس نفس الشيء، العكس ديال هادي نفس الشريطات. هذا هو باش كنستعملو في الرسم. ندوزو لا غولاسيون دو كونجيكيزون كرونديسمون. ندوزو للعلاقات ديال الكونجيكيزون ديال الكرونديسمون. هنا نفس هي لاكس اوبتيك، هذا ميغوار، هذا ا اي سي عاوتاني نفس المثلثات، نفس لي تريونغل اللي كانوا في الديوبتر تقريبا. قالك كون دون لو كا دو ديوبتر سفيريك on peut établir une relation de conjugaison d'un miroir sphérique avec origine au sommet. قالك بحال الديوبتر كنخرجوا واحد لا غولاسيون دو كونجيغيزون origine au sommet. ها هي هادي 1 sur S1 plus 1 sur S' égale à 2 sur SC. ديال لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديال الميغوار سفيريك origine au sommet. ندوزو لاغرونديسمون لينير. كونديسمون لينير هو باش كتحسب واش الصورة واش مقلوبة، واش كتكون مقلوبة ولا واش كتكون صغيرة واش كبيرة. كونديسمون باش كنحسبو، باش كنلقاو واش معكوسة واش مقلوبة. داكشي باش كنحسبو هاد لو كونديسمون هادي باش كنحسبو باش كنبينو داكشي. ها هي واحد المثال عطونا هنا لوبجي ا بي. ها هي الصورة ديالو، الصورة ديالو هي معكوسة غادية للعكس ديال الشيء ا بي وصغيرة عليه، صغيرة على ا بي الصغر ديالها.
هنا الا لقيتي غتلقى 3 سنتيمتر ولا 2، هنا راه غتلقى غير 0.5 ولا 1. هنا غير تقريبا راه هادي 3 د الاجزاء، هنا غير جزء صغير. هنا راه كتكون العكس ديال لوبجي، يعني هنا على عكس ديال لوبجي وصغيرة عليه. وباش كتبين هادشي واش صغيرة واش كبيرة واش معكوزة واش مقلوبة بهاد لو كرونديسمون هذا، بهاد العلاقات هادو. إيكالا أ بريم بي بريم سو أ بي إيكالا موان إس أ بريم سو إس أ. هادي هي العلاقة ديال لو كرونديسمون ديال لا ميغوار سفيريك أوريجين أو سومي. واش كنحسبو ندوزو لا غولاسيون. دوك نركزو في كورجين سونتر. دابا غير ندوزو على الكور بعد العلاقات، راه العلاقات هما اللي مهمين حتى ندوزو الأمثلة ونبقاو نشرحو ليكم مزيان. لا غولاسيون دو كونجيغاسيون في كورجين سونتر، هادي السونتر ديال اللي فتنا دابا au sommet. دابا هادي au centre. La relation de conjugaison d'un miroir sphérique avec origine au centre est donnée par 1 sur CA plus 1 sur CA' égale à 2 sur CS. هادي origine au centre، un miroir sphérique origine au centre. هادي هي العلاقة ديالو. جوج الكورونديسمون ديالها باش كنحسبو عاوتاني، باش كنبينو واش معكوسة واش صغيرة واش كبيرة. Arrondissement linéaire donné par égal à prime B prime sur A, B, l'image sur l'objet, égal à S A prime, la position de l'image sur la position de l'objet CA. نتمنى انكم تفهموا هادشي. حتى ندوزو لهاد الجزء الثاني ديال هاد الميغوار نيت، نبينو هاد لي ديستونس فوكال اوبجي ايماج. ندوزو مازال لي نشرح هاد الدرس، مازال الكونديسمون مازال بزاف.